السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل ميكس كده مخلل فيه كذا حاجة كده، بس بجد طعمه حلو قوي. هيعجبكم ان شاء الله. وهقول لكم على كل تفاصيل المخلل والمحلول التخليل اللي هنستخدم فيه قد ايه بالظبط، ومن الملح والليمون والكمية بالظبط هحددها لكم، وكمان هسيبها لكم في صندوق الوصف. يلا بينا نشوف الطريقة. هو المخلل اللي احنا عاملينه والاساس بتاعه اللفت. هو طبعا كتير اليومين دول في السوق، ومن الحاجات المفيدة جدا والحاجات الحلوة قوي. يعني مفيش حد ما بيبقاش نفسه كده في حتة مخلل جنب الأكل. يلا بينا بقى نشوف هنعمله ازاي. يلا نقول اللهم صل على سيدنا محمد صلاة كاملة تفرج بها الهم وتقضي بها الدين وتحقق بها الآمال، اللهم آمين. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة أنا جبت اللفت اللي عندي، جبته بالورق بتاعه. هو الراجل اداهولي بالورق بتاعه. أنا الورق ده مش هرميه، هستخدمه. والعنق بتاعة اللفت مش هرميها برضو. اي حاجه في اللفت مش هرميها. كل اللي هعمله بس في اللفت ان انا الورق ده هشيل بس العنق بتاعته كده، واحط الورق كده على جنب وهسيبه دلوقتي. هعمل لكم بيه فيديو تاني ان شاء الله، بس عشان الفيديو ده ما يبقاش طويل. بعد كده هجيب بقى العنق اللي عندي بتاعه اللفت دي وهخللها. عايزه اقول لكم ان هي بتبقى طعمها احلى من مخلل اللفت نفسه. هبتدي اشيل الحته اللي فوق دي اللي بتبقى رفيعه دي، ملهاش لازمه، فبنشيلها. احنا بنستخدم بس الجزء اللي تحت ده. اهو ده اللي يعني اي حاجه كده هتلاقوها رفيعه او مش هتنفع يعني، وهنشيلها. هنستخدم بس اللي هو الحتت السميكه اللي تحت دي. بعد كده انا خلصت بقى كميه اللفت اللي عندي كلها. هاخد بقى اللفت بتاعي دوت وابتدي اقطع العنق دي، يعني قد الصباع كده. عايزه اقول لكم فعلا المخلل ده بيبقى حلو قوي، والعنق بتاعته دي بتبقى حلوه قوي. بعد كده الجزء ده باخده ارميه لانه بيبقى فيه طينه كتير، فهاخده ارميه. وطبعا انا لسه هغسل اللفت ده، انا غسلاه بس هغسله تاني بعد ما نضفته كده، هغسله تاني كمان مره. اهم حاجه ان احنا نغسله كويس لانه بيبقى فيه طبعا طينه، واي حته كده مش عاجباكوا شكلها ممكن نرميها. بعد كده هاخد اللفت ده واغسله تاني زي ما قلت لكم. كده بقت الرز دي جاهزه عندي بقى. ممكن استخدم القطاعه دي او ممكن استخدم السكينه، اي حاجه متاحه عندك استخدميها. نبتدي بقى نقطعه بالطريقه دي، يعني قطع كده متبقاش كبيره قوي ولا صغيره قوي. كده بقى جاهز عندي ان هو يتخلل. هنعمل بقى كل الكميه اللي عندنا بنفس الطريقه دي. بعد ما خلصت بقى الكميه اللي عندي هجيب شويه جزر كده، هخلل معاه جزر. يعني زي ما بنجيبه كده من بره، بيبقى لازم يبقى موجود اللفت ده معاه جزر. بيبقى حلو قوي، هو ميكس كده ما بيستغنوش عن بعض يعني. ماشي، دي حاجه. وتاني حاجه بقى، بعد ما عملت الجزر الكميه اللي انت عايزاها، طبعا كميه المخلل دي مش بتتحدد يعني. بعد ما خلصت الجزر بقى عندي القرنبيط بتاعي اللي احنا كنا عاملين بيه الوصفه اللي فاتت، اتبقى شويه كده، فقلت بقى ايه هضيفهم برضو معاه. يعني الحاجات دي كلها بتبقى حلوه قوي في المخلل. نبتدي بس نحطهم على بعض كلهم وهنقلبهم كده تقليبه بسيطه، عشان لما نيجي نخللهم انا هحطهم في كذا برطمان، فما يبقاش فيه جزء هنا وجزء. نبدأ بقى ننضف البرطمان بتاعنا كويس ونعقمه. وبعد كده هحط بقى المخلل بتاعي في البرطمان. طبعا فريدة بنتي بتساعدني يعني، ما اقولكوش عن المساعدة دي. ربنا يهديها بقى. بعد ما حطيت بقى المخلل بتاعي كله في البرطمان، ابتدي بس اضغط كده البرطمان كويس كده عشان يبتدي يوسع معايا، عشان نحط الكميه اللي احنا عايزينها. بعد كده عندي بقى محلول التخليل دوت. لكل لتر من الميه هنحط 6 معالق من الملح، وهنحط معلقتين من السكر. انا مش هحط خل عشان مش عايزاه يطرى، عايزاه يفضل ناشف. هو السكر بيخليه يفضل ناشف. وبعد كده معلقه كبيره من هريسه الشطه. طبعا 6 معالق بيبقى كبار من الملح، ويكون يفضل ان هو ملح خشن. وبعد كده جبت حوالي ربع كوبايه صغيره من الليمون، بتديله طعم حلو برضو. وبعدين نقلبهم كده مع بعض كويس. ده محلول تخليل ينفع معاكي بقى في اي مخلل حابه تعمليه. زي ما قلت لكم، هو هسيب لكم المقادير في صندوق الوصف برضو. هو زي كل لتر من الميه هنحط 6 معالق من الملح الخشن، ومعلقتين من السكر، ومعلقه هريسه شطه، وربع كوبايه من الليمون. ويتساب بقى لمدة اسبوع كده ان شاء الله. تاكلوا منه بقى بالهنا والشفا. والسلام عليكم.